السلام عليكم شباب. بالنسبه لهذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على الدرس الثاني من لونيتي ديال الكتريسيتي بالنسبه للكلام ديال ترون كومان، اللي هو الدرس ديال لا طونسيون الكتريك، التوتر الكهربائي. شباب كما كتشوفوا السبوره ورايا حطيت الكور ديال هذا الدرس بخلاصه باش ما نبقاش نجيب عليكم الدوره الله يرضي عليكم. غنعطيكم داكشي اللي مهم واللي غادي ينفع وبخ. دابا اول فقره فيها لا اونتر بوتونسييل الكتريك، العلاقه اللي بين التوتر والجهد الكهربائي. دابا شوف الله، هاد العلاقه خصك تشدها. مثلا عندك واحد التوتر يو ا بي، شنو هو في ا في ديال الاولى ناقص في ديال الثانيه. هذا اش كيتسمى لا طونسيون. لينيتي ديال لا طونسيون هي الفولت، كنرمزو لها بفي. لينيتي ديال لا طونسيون الكتريك فولت، كنرمزو لها بفي. في ا هي لو بوتونسييل اون بوين ا، هذا كيتسمى الجهد. في ا هو الجهد في النقطه ا، و في بي هو الجهد في النقطه بي، حتى هي لونيتي ديالها هي الفولت. دابا الله يرضي عليكم باش ما نكثرش الهضره، هاد العلاقه خصك تعرف تتعامل معاها، لان كاين بعض التمارين يقدر يعطيك مثلا التوتر ديال ا بي، ويعطيك مثلا لو بوتونسييل ديال بوين بي، ويقول لك حسب لي لو بوتونسييل ديال ا. دابا ديما التوتر ديال اللي كيكون بين جوج النقاط هو لو بوتونسييل في النقطه الاولى ناقص بوتونسييل في النقطه الاخرى. يعني مثلا الا قلت لك انايا اعطيني توتر، تعبير ديال التوتر ديال مثلا التوتر سي دي، هي لو بوتونسييل في النقطه سي موا لو بوتونسييل في النقطه دي. هذه اول فقره. ثاني فقره لو ريبريزونطاسيون دو لا طونسيون الكتريك، كيفاش كنمثل التوتر الكهربائي. ياك الا كان عندي نقاط، مثلا انا باغي نمثل التوتر يو ا بي، ها هي ا ها هي بي. ديما كنمثل التوتر بحيث شباب السهم يكون جهه الحرف الاول. دابا عندنا توتر يو ا بي، ديما السهم كيكون جهه هذا الحرف الاول، فكنديرو هكا والسهم كيكون جهه الحرف الاول. نعطيكم مثلا مثال اخر، مثلا قلت لك انا مثل لي التوتر دابا هاد النقطه سي وها النقطه دي، قلت لكم مثلوا لي التوتر اي سي دي، فين غنديرو السهم؟ غنديرو السهم جهه سي. قلت لك مثل لي التوتر اي دي سي، اي دي سي، هذا توتر اي دي سي. دابا الله يرضي عليك، بعافاك في الفقره الاولى عندك لا طونسيون الكتريك اونتر دو بوين هي لو بوتونسييل ديال البوين الاولى ناقص البوتونسييل ديال البوين الثانيه. كتغوبريزونتي لا طونسيون الكتريك اونتر دو بوين، كتمثلو بواحد السهم بواحد الفيكتور، بحيث السهم، داك السهم يكون جهه البوين الاولى، الراس ديال السهم يكون جهه البوين الاولى. الفقره رقم 3 ما غريباش علينا، بحال داكشي اللي درنا في التيار الكهربائي، في لانتونسيتي الكتريك ديال التيار ديال الكورون الكتريك. عندنا الميزور دين طونسيون الكتريك، قياس توتر كهربائي. لاباراي اللي قلنا كتميزي لنا الكورون الكتريك هي الامبيرمتر، لاباراي اللي كتميزي لنا لا طونسيون الكتريك هي الفولتمتر. دائره وكرمزوا لها بفي، فيها القطب الموجب والموا بحال الامبيرمتر، الموا ديالها كنسموه كون. الامبيرمتر كيتركب اون سيري، هذا كيتركب اباراليل على التوازي. امبيرمتر على التوالي، هذا على التوازي. وهاد العلاقات اللي غنقول غندوز عليهم بسرعه لانهم بحال اللي درنا شباب في العلاقات ديال الكورون الكتريك. عندنا لا طونسيون اي، بطبيعه الحال حتى هنا في الشيء عندنا طونسيون ديال عندنا امبيرمتر ديال ابره. عندنا شباب لا طونسيون اي بالفولت. شنو هو هذا؟ الكاليبر، غير الكاليبر هنا شباب بالفولت. الكاليبر عندنا هنا في الدرس ديال لا طونسيون الكتريك بالفولت. هذه شنو هي؟ لا ديفيزيون، تدريجه ديال الابره، هذا لو نومبر دي ديفيزيون، عدد تدريجات. نعاود العلاقات اللي كندير اللي غندير دابا، لا هادي لا هادي لا هادي ما غريباش لينا، بحال العلاقات اللي درنا في الدرس ديال الكورون الكتريك، غير بلاصه ليميتي اللي هي الامبير غتولي عندنا بلاصه الفولت. عندنا لا طونسيتي هي لا ديفيزيون، تدريجه ديال الابره في الكاليبر اللي هو بالفولت على عدد تدريجات الميناء. هذه العلاقه الاولى. العلاقه الثانيه الله يرضي عليك، لانسيرتيتود ابسولي دلتا او. لانسيرتيتود ابسولي بحال داكشي اللي درنا في الكورون الكتريك. لانسيرتيتود ابسولي
بالفولت هي الكاليبر اللي الوحده ديالو تا هو الفولت في الكلاس على 100. الكاليبر في الكلاس على 100. وعندنا في الاخير لانسيرتيتود غولاتيف. كما قلنا في الدرس ديال الكورون الكتريك عندنا جوج ديال لانسيرتيتود. كاين لانسيرتيتود ابسولي هو دلتا ديال ديك الحاجه، ولانسيرتيتود ابسولي هو دلتا ديك الحاجه على ديك الحاجه. يعني الا بغينا لانسيرتيتود غولاتيف هو دلتا او على اي في 100. الريزلتا ديالو كتخرج لنا بالنسبه ل 100. طبعا الله يرضي عليك عرف ليا لا غولاسيون اللي كتكون ديال واحد التوتر بين جوج النقاط وبلو بوتونسييل ديالو U بين جوج النقاط. لا طونسيون بين جوج النقاط entre deux points. La tension électrique entre deux points est égale à le potentiel en point الأولى moins le potentiel en point الثانية. الريبريزونطاسيون دو لا طونسيون إلكتريك كيكون عندي جوج النقاط ديما كنمثلو بسهم بحيث الراس ديال السهم يكون جهه النقطة الأولى. ثم كاينين علاقات. طرف العلاقة لا طونسيون هي الفولتمتر اللي باينه. هي لا ديفيزيون في الكاليبر ديفيزيون. لانسيرتيتود دلتا او هي الكاليبر في الكلاس على 100. لانسيرتيتود غولاتيف هي دلتا اي سور اي فوا 100. 100 كتخرج لنا النتيجه بالنسبه المئويه. دابا غادي نمشي للفقره ما قبل الاخيره في الدرس. لا لوا دي طونسيون دون لي سيركوي. قانون اضافيات التوترات. قانون اضافيات التوترات اش كيقول لي؟ انا غنعطيه لك باختصار. دابا كتكون عندك واحد السيركوي، هادشي غادي نجيو نوضحوه مزيان في التمارين في الاكزرسيس في السيري ديال الاكزرسيس اللي غنديروها ان شاء الله. شوف الله يرضي عليكم هادشي باش نعطيه لك باختصار الله يرضي عليك. اشنا هو هاد اللوا؟ كدير اي ديال الجينيراتور. كتكون عندك واحد السيركوي واحد الدائره اي ديال الجينيراتور، يعني اي ديال المولي كتساوي مجموع التوترات ديال داكشي اللي بقى من الدار. يعني انت دابا واحد الدار اللي يكون فيها مولد ومصباح وبزاف ديال اللعيبات، انت اش كدير اي ديال المولد كتساوي داكشي اللي بقى التوترات ديال داكشي اللي بقى من الدار. واضح؟ شي اكثر حاجه كتخربق بخلاصه غنحاول نعطيها، ولكن غندير مزيان في التمارين. يعني هاد الفقره فهمتيها مزيان دابا في الكور، ما فهمتيهاش في السلسله ديال التمارين غادي تستوعبها بامثله وغتجيك سهله. طبعا الله يرضي عليكم تقدروا تمشيو لشي تمرين تلقاو واحد المنحنى ديال التوتر داير بحال هكا، ولكن هنا كاينين مربعات شي مدرج بحال هكا. كاينين هنا شباب مربعات. يلا هاد الشيما ديال هاد لا طونسيون نقدر نجبد منها 3 ديال الحوايج. اول حاجه البيريود تي. البيريود تي شنو هو البيريود؟ هو الدور. الا باغي نجبدو من الشكل، انا خديت هنا في الراس ما خصو يكون تنقاد. الا باغي نجبدو من الشكل هو هذا. كنمشي من هاد القمه، من هاد القمه حتى القمه اللي تابعها، هذا هو اللي كيتسمى البيريود، الدور. من القمه حتى القمه اللي تابعها اش كندير؟ كنحسب مثلا شحال من مربع في هذا المثال. عندي 1 ديفيزيون، 2 ديفيزيون، 3 ديفيزيون، 4 ديفيزيون، 5 ديفيزيون فيغول 5. عندي من هنا حتى لهنا 5.5 ديفيزيون. وكيكون عندي لي شيل ديال كل ديفيزيون. كيكون عندي لي شيل ديال الافق ديال هكا ديال افقيا، وعندي لي شيل ديال راسيا هكا كيكون بالسكوند. دابا هاد تدريجات المربع بالسكوند، وهكا تيكون بالفولت. طبعا الله يرضي عليكم هاد المنحنى تنجبد منه 3 ديال الحوايج. هاد المنحنى تنجبد منه 3 ديال الحوايج. لا بيريود تي كنمشي من القمه للقمه اللي تابعها، كنحسب شحال فيها من مربع، شحال فيها من ديفيزيون، وكنضربها في السلم اللي الوحده ديالو هي السكوند، لي شي اللي الوحده ديالو هي السكوند. الحاجه الثانيه الفريكونس ان. هذه قاعده غتشدوها. العلاقه ديال الفريكونس هي 1 على تي. اذا شنو هو شباب الفريكونس؟ هو المقلوب ديال الدور. الفريكونس الوحده ديالو هي الهرتز، والتي البيريود بالسكوند. دابا تبع الله يرضي عليك. البيريود من القمه حتى القمه كتحسب شحال من ديفيزيون عندك، شحال من مربع كاين عندك، وضرب ليا في السلم اللي فيه السكوند. الفريكونس قاعده شدها.
لا فريكونس هو واحد على البيريود، المقلوب ديال البيريود. التردد هو المقلوب ديال الدور. لينيتي ديال الفريكونس هي الهرتز. عاد اخر حاجه لا طونسيون افيكاس، كنسميوه يو افيكاس، هو يو ماكس على الغاسين ديال دو. هذه قاعده، دابا هاد القواعد خصك تشدهم ليا بالنسبه لهاد المنحنى، الله يرضي عليك. ولكن كيفاش كتبدا الاي ماكس؟ ها هي اي ماكس كتمشي من هذا المحور ديال الافاصيل اللي كاين هنا حتى لاعلى قمه، هذه هي اي ماكس. هذه هي اي ماكس. شحال مربع فيها؟ 1 2 3 4، وكضربوا في الشيء اللي فيه الفولت. دابا المنحنى كنجبد منه جوج ديال الحوايج لما باقي علاقات، من القمه للقمه بريود، ومن محور الافاصيل الاكبر قيمه هو التوتر القصوي، لا طونسيون ماكسيمال يو ماكس. دابا ها يو ماكس في الشكل، وها البي بيريود. صافي. دابا الله يرضي عليكم، بخلاصه ديال الخلاصه اش عندنا؟ عندك يا شباب العلاقات لي غولاسيون اللي خصك تشديها في لا طونسيون الكتريك ها هما. عندك لا طونسيون اونتر بوان ا اي بوان بي هي لو بوتونسييل في البوان ا موا لو بوتونسييل في بوان بي. كنهضر على العلاقات. العلاقه الثانيه لا طونسيون هي لا ديفيزيون في الكاليبر على لو نومبر دي ديفيزيون. لانسيرتيتود ابسولي هي لو كاليبر في الكلاس على 100. لانسيرتيتود ريلاتيف هي لانسيرتيتود ابسولي سور لا طونسيون فوا 100. الريزلت تخرج لنا بالنسبه للمئويه. لا لوا دي طونسيون اش تيقول ليا؟ لا طونسيون ديال الجينيراتور، توتر المولد، كيساوي توتر باقي عناصر الضاره. هذا المنحنى، هاد لا طونسيون بيريوديك، يعني الا كان عندي دوري اش كنجبد منه؟ كنجبد منه ثلاثه ديال الحوايج. البيريود كنمشيو من القمه اللي تابعها، كنحسبوا له النومبر ديال ديفيزيون، كنحسبوا عدد المربعات وكنضربوه في السلم اللي فيه السكوند. الفريكونس هو المقلوب ديال البيريود، والليميتي ديالو هي الهرتز. او لا طونسيون افيكاس هي اش؟ هي لا طونسيون ماكسيمال يو ماكس على الغاسين ديال دو على جذر مربع جوج، و يو ماكس هو هذا، كنحسبوا عدد المربعات ونضربوه بالسلم اللي فيه الفولت. هادو بالنسبه للعلاقات اللي عندك بالنسبه للكور ديال لا طونسيون الكتريك. وتشد الله يرضي عليك هاد المعلومه كيفاش تغوبريزونتي لا طونسيون، وتعرف شكون هي لاباراي اللي كتميزوري لينا لا طونسيون. شباب استوعبتي هاد الهضره اللي قلت مزيان؟ ما استوعبتيهاش حاول رجع الفيديو وعاودو تتفهم. شد ليا الله يرضي عليك غير 60% ولا 70% من الكور، لان هادشي غنزيدو نرسخوه مزيان في السيري ديال ليكزارسيس اللي غادي نديرو من مورا هاد الفيديو. يلا نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو.